السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال. قبل ما نبدأ الفيديو نسمي الله ونصلي على الرسول. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا شفيع سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبعا يا حبايبي، لو انتي لسه اول مرة بتشوفيني يا حبيبة قلبي، ما تنسنيش في الاشتراك وتفعيل زر الجرس وكومنت حلوة من قلبك كده ولايك جميل. طبعا ربنا يا رب يجعل كل حاجة بتعملوها او الكومنتات الحلوة اللي بتكتبها لي طبعا في ميزان حسناتكم، لان والله العظيم بجد كلامكم بيفرحني. طبعا النهاردة زي ما انتوا شايفين معايا فيديو حلو قوي، طريقة عمل البطاطا. طريقة عمل بطاطا بقى والله العظيم انسي ان انتي تشويها تاني او تدخليها الفرن، وطبعا هي تطلع طعمها لذيذ ومكرمل، وهتشوفوا معايا ده في الفيديو. انا هنا كنت جايبة بطاطا. طبعا يا حبيبتي انا هنا ده كان كيلو ونص بطاطا. كيلو ونص بطاطا زي ما انتي شايفة. انا لو البطاطاية حجمها كبير بتقطعيها على نصين علشان خاطر آه هتشوفيها برضو معايا في طريقة هتشوفيها معايا طبعا في طريقة التقديم. هنا طبعا مقطعة البطاطاية نصين، ومعايا كوباية مية شرب وقدها كوباية سكر. انا عايزة اقولك ان انتي بالطريقة دي والله العظيم بجد مش هتبطلي، ولا هتفتحي فرن طبعا ولا اي حاجة. اسهل من كده مفيش. يلا بقى معايا نشوف احنا هنعمل ايه. طبعا والله العظيم يا حبايبي عايزة اقولك ان البطاطا دي كلهم هيحبوها بالطريقة دي. زي ما انت شايفة بقى كده هننزل مع بعض. معايا بقى حلة كبيرة هننزل بيها بقى هنزل بقى بيها في البطاطا. عايزة تعمليها في صينية اعمليها في صينية، عايزة تعمليها في اي حاجة اعمليها عادي. معلش دي بنتي يا رانسي جنبي بقى وصغيرة بقى يا حبايبي. ربنا يخليلكوا اولادكوا ويدي كل مشتاق الذرية الصالحة، اللهم امين. ويشفي مرضانا يشفي مرضانا يا رب العالمين. طبعا انا هنا نزلت بقى بالبطاطا كلها يا حبايبي، وهنزل بقى بالسكر. انتوا شايفين انا مقطعه البطاطايه ازاي عشان كله ياخد من بعضه. طبعا يا حبايبي انا هنا كنت خلاص حطيت السكر وهنزل عليه بكوبايه ميه. طبعا عشان الكميه بتاعتي كتيره شويه، فهحط بقى مش الكميه، البطاطا بتاعتي كبيره شويه، فهحط نص كوبايه برضو ميه تاني لان بقيه الميه قليله. بس على قد ما تقدري مثلا لو زودتي ميه تزودي قدها سكر، علشان خاطر احنا هنعمل العسل اللي هو اللي احنا بنقول عليه شربات. طبعا يا حبايبي هفتح بقى عليها واغطيها كويس قوي وهسيبها شوية تبتدي بقى تغلي، وهوريها لكم شكلها هيبقى عامل ازاي. والله العظيم بجد يا حبيبتي طبعا احنا داخلين على الشتاء واكلات الشتاء اللي بتدفي، واحنا طبعا في الشتاء احنا بنحس ان وزننا بيكبر يعني وزن، بتحس ان انتي بتخنتي وكده من الاكل، لان الشتاء بيبقى عايز اكل كتير بقى، كل شوية تبقي جعانة وعايزة تاكلي. فالبطاطا طبعا مغذية جدا وكل الناس بتحبها، واول ما تعمليها كده لعيالك بجد والله العظيم هيحبوها قوي قوي قوي. وعايزة اقول لكل اللي يجربها يكتب لي في الكومنتات ايه رأيكم، واللي ما جربهاش برضو يعرفني بنفسه في الكومنتات، يكتب لي كومنت حلو قوي من قلبكم تصلي فيه على النبي ان شاء الله، لو مش هتكتبي لي فيه اي حاجة. وطبعا يا حبيبتي ما تنسنيش في الاشتراك عشان خاطر عيلتي تكبر بيكو واستمر معاكو. والله العظيم بجد انا مش انا عايزه اقول لكم ان انا اي كومنت حلو بشوفه بيفرحني جدا. وهنا بقى لما ابتدت غلت انا وريتها لكم وهوريكم دلوقتي اهي ابتدت لونها يغير معاكو. عايزه اقولك ان انتي والله العظيم بجد مش هتبطلي الطريقه دي وهتعتمديها وعلى طول هتجيبيها. وطبعا احنا بنبقى عايزين على طول عايزين على طول حاجة حلوة كده. دي حاجة حلوة اقتصادية وطعمها تحفة، وممكن تتقدم لو عندك ضيوف او عندك اي حاجة بالطريقة اللي انتوا شايفينها. وطبعا البطاطا رخيصة يعني مش غالية، في متناول اي حد. هنا طبعا يا حبايبي انا
هبتدي بقى ان انا يعني ايه، الف البطاطا، يعني انقلها على الجنب التاني. انا بوريكم بقى شكلها شاربة من العسل، بتبقى تحفة والله العظيم يا حبايبي، تحفة قوي قوي قوي. وعايزة اقولك حاجة، ان انت لازم تبقى عينيكي عليها علشان خاطر العسل ما يكرملش معاكي. احنا عايزين العسل يبقى حلو قوي كده، علشان خاطر هنشوف الفكرة بتاعتنا احنا هنعملها ازاي. هنا بقى هبتدي اقلب كل بطاطايه معايا. اللي تحت بقى، اللي فوق هجيبه تحت، لو هو طبعا يا حبيبتي ما خدش طبعا من العسل اللي احنا عاملينه ده. هنزله بقى ياخد برضو شويه فيه كده. عايزه اقولك ان هي طعمها جديد جدا، بعيدة عن البطاطا اللي احنا بنعملها وبنسلقها. دي حلوة تحفة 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 بجد. بجد والله العظيم جربوها، مش هتخسروا اي حاجة. وعايزة اقولك ان هي تحفة. شايفين اصلا لونها عامل ازاي من العسل اللي فيها، اللي هو الشربات. انتوا شايفين بقى شكله عامل ازاي. هنا بقى يا حبيبتي هبتدي ان انا هقلب بقى، يعني عينيا تبقى عليها عشان خاطر ما تكرملش معايا. بس لو وصلتي لحد هنا يا حبيبتي، انزلي اكتبي لي كومنت حلو قوي من قلبك، وقولي لي ايه رايك في الطريقه من قبل ما تعمليها، شكلها وطعمها ولا ريحتها اللي قلبت والله العظيم البيت. ريحتها قلبت البيت جدا والله العظيم يا حبايبي، وانا بحلف لكم وانا صادقه في كلامي. وهتجربوا معايا وهتشوفوا. انا بوريكم طبعا واحده واحده. بنتي كارما بتقول لكم حطوا لايك. اسمعوا كلامها بقى وانزلوا حطوا لايك. اللي ما حطش لايك وصل لحد هنا ينزل يحط لي لايك. طبعا انا عايزه اقول لكم، انا بصور لكم الفيديو ده يوم الكسوف، واول يوم في الشتاء ما شاء الله. الدنيا اتخربت، امطار بقى. بصوا مش فاهمه في ايه، بس طبعا ربنا يجعل ايامنا كلها خير وسعاده يا رب، ويرزق كل مشتاق الذريه الصالحه، ويخلي لكم اولادكم، امين يا رب العالمين. هنا بقى البطاطا كانت استوت، وهوريلكم بقى انا عملت فيها ايه يا حبايبي. انا طبعا زي ما انت شايفه. ايه رايك بقى؟ بجد اقسم بالله كانت جوسي جدا وواخده من العسل، وطعمها حلو قوي. واعمليها وجربيها. طبعا انا ما خلصتش لحد هنا. انا لحد هنا كده انا ما كنتش خلصت. انا بسجل لكم الفيديو ده على فكره وانا كنت عند ماما. شايفين بقى العسل؟ بصي بقى، بصي الجمال. بجد بجد تسلم ايدك يا ام كارما. وطبعا يسلم كل اللي هيكتب لي كومنت فيكم حلو، وربنا يا رب يديمكم في حياتي نعمه. ايه رايكم في شكلها؟ والله العظيم بصوا اصلا عامله ازاي. انا اللي كانت بتاكل دي اختي. طبعا انا هنا معروفة بالبطاطا بجد عند ماما. لازم لما اروح اعملها لهم. من ساعة ما عملتها كده وانا بدأت اعملها كده على طول. طبعا يا حبايبي والله العظيم شايفين العسل جميل جميل جميل. يا رب يكون الفيديو عجبكم واكون عند حسن ظنكم. وطبعا يا حبايبي ما تنسونوش في اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. بصوا بقى اختي بتقول لكم حطوا لنا اللايك. يا رب طبعا يخليكم ليا وكل اللي يكتب لي تعليق حلو. وهوريكم طبعا العسل عامل ازاي في الحله. احنا بالعسل ده بنقدمه. يعني انا بصوا الطريقه، انا فتحت البطاطايه وهاخد من العسل ده وهحط في البطاطايه وهقدم لاي ضيف عندي البطاطا بالشكل ده. وطبعا شوفي برضو طريقه تقديمك. انتي طبعا ست بيت شاطره، وشوفي الطريقه اللي انت تحبيها وقدمي بيها. بس الطريقه دي تحفه قوي، لان انت لازم تفتحي البطاطا وتحطي العسل من جوه. يا رب يكون الفيديو عجبكم. ما تنسونيش في اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان يوصلك كل اللي انا بعمله جديد. انا هنا طبعا كنت حطيت واحده تاني عشان خاطر اوريها لكم كله اصلا. بصي شايفه شكلها عامل ازاي. حلوة قوي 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 يا بنات، جربوها بجد هتعجبكم قوي. يا رب اكون عند حسن ظنكم.
ما تنسونيش في اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس، اهم حاجة الاشتراك. اشوفكم على خير يا حبايبي.